السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أحبابي في قناة إيمي كروشيه. النهاردة إن شاء الله هنعرف طريقة عمل التوكة ديت، توكة الفراولة. التوكة أنا كنت وعدتكم وإحنا بنشرح التوكة دي، النموذج ده، إن إحنا هنضيف بعض الإضافات، والإضافات بتاعتي كانت إن أنا أعمل لكم الوحدة بالشكل ده. لو عجبك بقى الفيديو اول مره بتشوف القناه، دعميني بلايك وشير وسبسكرايب وفعلي زر الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. ويلا على بركه الله نبتدي. اول حاجه هعملها هرتفع غرزه السلسله، وبعدين هنزل هنا واشتغل غرزه حشو، واجي في اللي بعدها واعمل غرزه حشو. بس انا بقى هستعمل خيط تاني، واخد الابيض والاخضر بالشكل ده واخليهم ورا الشغل بتاعي، وارتفع مره وارتفع تاني 3 4 5 6 مرات، واخدهم كلهم مرة واحدة، واجيب الابيض اسيب الاخضر، واجيب الابيض وانزل هنا واشتغل غرزة حشو، وكمان غرزة حشو، واكمله بالاخضر. يبقى انا عملت كده فراولايه. نكمل بقى الباقي. هنزل هنا هرتفع مرة 2 3 4 5 6. انا عندي كده 7 حلقات على ابرة الكروشيه، 1 2 3 4 5 6 7، واخدهم كلهم مرة واحدة، واجيب الخيط الابيض واعمل غرزة سلسلة كده الفراولة التانية، واكمل. اجي هنا وانزل واشتغل غرزة حشو وغرزة حشو تانية، وبعدين اكملها بالاخضر، واجيب خيطي ورا الشغل بالشكل ده، وانزل هنا مرة. ادي 1 2 3 4 5 6، وبعدين اخدهم كلهم مرة واحدة، واغير اللون الابيض، واعمل غرزة سلسلة، وانزل هنا واشتغل غرزة حشو، وكمان غرزة حشو، واكمل بالاخضر، ادخل مرة تانية تالتة الرابعة الخامسة الستة، واخدهم كلهم مرة واحدة، واجيب الابيض واشتغل غرزة حشو، غرزة حشو تانية، واجيب الاخضر وادخل هنا مرة
1 2 3 4 5 6 واسحبهم كلهم ايه مرة واحدة، وبعدين ابدل خيطي الابيض بقت معايا بالشكل ده. اخلص بقى للنهاية ونلتقي عند نقطة ايه البداية. كده وصلنا لاخر مرحلة، فاضل واحدة بس هشتغلها معاكم. ايه رأيكم في شكل الفراولة بقى؟ يعني شوية ابتكارات صغيرة كده بتدي بردك مظهر ايه جمالي. جددي في الوحدة بتاعتك وطلعي منها تحفة فنية. هاجي هنا واشتغل غرزة حشو، وارجع اشتغل غرزة حشو تانية، واكمل بالاخضر. هنزل هنا وارتفع مرة 2 3 4 5 6 وقلنا يبقى معايا كام؟ 7 على ابرة الكروشيه. 1 2 3 4 5 6 7 واخدهم كلهم مرة واحدة، واجيب الابيض واعمل غرزة ايه سلسلة. كده انا خلصت الشغل بالايه اللون الايه الاخضر. هاجي هنا وادخل واعمل غرزة منزلقة وارتفع 1 2 3. اللي حابب يخلص بردك المفرش التوكة بردك هنفذها لكم على مفرش، انا بدبس نفسي. اللي حابب يخلص التوكة بالشكل ده اتس اوكي بردك شكله جميل. نكمل كمان دور كمان عليها ونشوف الشكل هيبقى شكله ايه. هننزل هنا ونعمل 6 عمود بلفة. 1 2 3 4 5 6. انا كده الاخضر خلاص مش هحتاجه في ايه، هقصه وبعدين ابقى اداريه في الاخر. وبعدين هنزل هنا واعمل 1 2 سلك الخيط شوية 3 4 5 6. اجي على اللي بعدها وانزل هنا واعمل 6 عمود بلف. 1 2 3 4 5 6. وبعدين اجي هنا اللي بعدها على طول
واعمل 6 عمود بلفة، 1 2 3 4 5 6 ايه رأيكم؟ لو عجبك بقى الفيديو ما تنسينيش في اللايك وكومنت جميل منك، واضغطي على زر الجرس عشان يوصلك مني بقى ايه كل ايه جديد. نكمل ونوصل لنقطة الايه النهاية. وصلنا لاخر مرحلة معايا، اخر واحدة هشتغلها معاكم. هنزل هنا في السنجل كروشيه وهرتفع 6 عمود بلفة، 1 2 3 4 5 6 وبعدين اجي هنا في اول عمود او 3 سلاسل هخش في تالت واحدة وهعمل غرزة ايه منزلقة واقص واعمل سلسلة واقص خيطي. انتوا بقى احكموا على الشغل بنفسكم. ايه رأيكم في الفراولة الجميلة دي؟ وده اصبح الشكل النهائي. شوية اضافات بسيطة بتضيفيها، لمسات جميلة منك بتدي ايه المنظر الجميل ده. طبعا دي حلوة بردك لو انت حابة انك انت بقى تضيفي بعض لمسات الجمال، ممكن تعمليها ايه وتطلعها لنا بالشكل الجميل ده. لو عجبك الفيديو دعميني بلايك وشير وسبسكرايب وفعلي زر القناة عشان يوصلك مني كل جديد. والى اللقاء في فيديو اخر وعمل اخر وابتكار اخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.